اخوان، صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي اعتذر مرة اخرى لانني ما عاود حتى شي فيديو على يوتيوب، وبحكم بعض شي شوية المشاكل، والانسان كيدير بعض التراجعات وداك الشيء، وكنحاولوا نزيدوا شي شوية لقدام. Alors انا اليوم كنتواجد في مدينة فوشان غوانزو في تشاينا، اللي قررت انني نبقى شي شوية في هاد البلاد هذه على ما نعرف بعض المسائل. وكنسمع بزاف على تشاينا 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 تشاينا. الناس كلها اليوم مشات la Chine باش دير واحد المستقبل تجاري. قلت علاش لا؟ حنا كناخذوا المنتوج ديالنا من المغرب، من الدار البيضاء، عن طريق بعض les fournisseurs، fournisseur كيديك fournisseur. ولاني قلت علاش لي انا ما نطلعش وما نكتشفش حتى انا هاد موضوع الصين اللي كيدير واحد الضجة عالمية اليوم، وجميع البلدان كتقدى. هذه هي la source، هذا هو المنبع ديال التجارة في العالم. Donc مدينة غوانزو هي معروفة بالمصانع ديالها، معروفة ب les usines ديالها، معروفة بالجوده، وماشي جوده وال high copie وداك الشيء. Bon، بالنسبة لي انا كل ما يعنيني، ما غاديش ندير محتوى فيديوهات ديال المواكان ولا السيكان ولا هذا، ولكن غادي ندير ما يفيد اليوم بالنسبة لكم نتوما الدراري ولا البنات اللي باغيين تخدموا في واحد المجال ديال البيع والشراء والتجاره. كاين ما يدار، كاين ما يدار وبزاف كاع. Alors bon، تشاينا هي هذه مدينة غوانزو، عجيب، مدينة نقية بزاف وفيها واحد النظام ما نقدرش الاخوان نوصف لكم كيفاش الناس كتعيش. Alors بالنسبة باش ندخل في الموضوع، انا في اكبر سوق ديال السيراميك وال sanitaire اللي كاين في مدينة فوشان غوانزو، واللي هو هذا غادي ندخلوا له ان شاء الله. كتشوف هنا بعض هاد المحلات هادو، كل واحد وال brand ديالو، كل واحد. ال triporteur غادي يدخل فينا، سير اخويا في حالاتك. هاد المحلات اللي كتشوفوا هنايا هما عبارة عن showroom ديال المصانع اللي كاينه في مدينة فوشان واللي كاينه في الصين en général كامله. وانا غادي نتقرب لكم بما اكثر باش تشوفوا وتعرفوا المنتوجات الصينيه. Bon الاخوان، للتذكير، منصف كنت في المغرب، والحمد لله الامور ميسرة وكل شيء بخير وعلى خير، ولاني داك الفضول التجاري ديالي والفضول ديال انني نعرف ونشوف، قررت انني نجي لتشاينا باش نستورد المنتوج ديالي اللي هو الكتروني. انا كنبيع لواحد les écrans interactifs، شاشات تفاعلية ديال المدارس وديال الشركات. ولاني قلت علاش لي ما نبقاش هنا في الصين ونخدم حتى انا ونشوف شنو هما المنتوجات اللي يوالموا المغرب وجميع انحاء العالم؟ لانه خصكم تعرفوا، حنا ملي كنكونوا في المغرب كنفكروا دائما غير كيفاش نبيعوا البلد ديالنا المغرب وال consommateur ديالنا المغرب، alors que ملي كتكون في تشاينا العالم كله، الكره الارضية كلها قد تقدر تشدها بين يديك. بمعنى انه ملي كتخدم كيكون عندك المنتوج، كتكونيكتا، كتلينكي مع جميع انحاء المغرب، و surtout المغرب العربي، و surtout حتى الامارات، السعوديه، الكويت، لبنان، الاردن، ميريكان. Bon، امريكان فيها مشاكل دابا ديال الديوانه وداكشي، ولكن فرنسا، سبين، هادو كلهم ناس. ويكذب عليكم كذاب اللي يقول لكم ما كيتقداوش من تشاينا. ما كيتقداوش من تشاينا. تشاينا بلد صناعي، هذوك الناس كيعرفوا غير اغراس اغراس وكيعرفوا غير الخدمة وناس محترمين. وهذه الدولة انا عجبتني بزاف، هذه البلاد هذه عجبتني بزاف بحكم انه فيها واحد النظام سياسي وفيها واحد الاحترام وعندهم كل شيء رخيص. انا غادي ندير معكم فيديوهات وفلوغات باش تشوفوا انه هذه البلاد هذه من استطاعه اي واحد يقدر يجي يعيش فيها. وهذا الشيء ما تنقولش انه المغرب خايب، ما خايبش المغرب، بلادنا زوينه، ولكن حاليا كاين شي شوية ديال الغلاء وكاين شوية ديال زادوا فيه. هنا لا، هنا لا، في المتناول ديال اي حاجة بغيتيوها. Bon، ما ندوش على الموضوع المغرب والصين، mais غادي ندوي على المنتوجات اللي كتقدمها هاد البلاد هادي واللي كتوفرها. خليكم معايا. Bon الاخوان، كي كتشوفوا انا في احد المتاجر كبيرة هنايا، d'accord. غادي نمشيو نديرو produit par produit باش تشوفوا الناس اللي مهتمين بالبني. عندهم la qualité ديال هذه ارضيات، هادو ارضيات اللي كيكونوا في les terrasses. بالنسبة للناس اللي كيديروا الديكور غادي يكونوا فاهمين هادشي، غادي يكونوا فاهمين هادشي هذا. هنا اثمنه خياليه، اثمنه زوينة اللي الانسان غادي يقدر يدير فيها بزاف ديال la marge وغادي تخدم بمعنى الكلمه. Voilà، كتشوف هنا انا كنلاحظ انه la qualité، كاينه الجودة يا خويا، كاينه الجودة بزاف. هاد الناس هادو عندهم اي حاجة شفتيها، اي حاجة تخيلتيها على بالك عندهم. Voilà، هادو ال product ديالهم. هذا متاجر متخصصة غير في ال fourniture ديال الديكور وديال البني. خليكم معايا. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا الديكور في الحيط ديال les moulures، هذا راه ماشي قبص، هذا راه واحد نوع من البلاستيك اللي هو جيد جدا، جيد جدا، زوين. كتلاحظوا معايا انه انسان يقدر يديكوري الحيط ديالو بلا شيء، بلا شيء. وعندهم جميع انواع les moulures. هنايا واحد الشيء اللي ما بغيتش نصورها. شوفوا معايا هادشي هذا، شوفوا معايا هادشي هذا، جميع اشكال والانواع. وإلا عندك شي ديكور يصوبوه لك، الا عندك شي ديكور يصوبوه لك. الاخوان، انا كنعطل شي شوية la vidéo باش تشوفوا كل حاجه، كل détail. Alors غادي ندوز لهنايا les bardages، غادي ندوزو لهادو ديال الخشب اللي هما داك l'habillage mural بالنسبة les terrasses وبالنسبة للحيوطه وبالنسبة لاي حاجة بغيتيوها. هما هادو. La qualité، عندهم la qualité اخويا، كاينه la qualité، كاينه la qualité زوينة بزاف. Voilà، انا كنحاول نعطل في المنتوج لانه كاين ما يتشاف، والفيديو الا خليتها بزاف غادي تقدر دير ما يفوق على ساعة ولا ساعتين ديال المكانه. هنا الاخوان هادو بحال كتقولوا بحال الصباغه، هما تيلصقوا على الحيط. شوف ها les motifs كاملين هنا. غنهزو شي وحده ونشوف. هذه بحال تحجرت، هذه دايرة بحال تحجرت، وهي راه ماشي تحجرت. شوف شوف كي دايرة، شوف كي داير. انا كنت كنشوف الفيديوهات الاخوان ديال الدراري اللي كيطلعوا لتشاينا وتيبينوا هذا الشيء هذا، ولكن كنقول ما يمكنش، ما يمكنش. منين شفت الاثمنه مستحيله. Voilà، هادو les bardages، هما les bardages اللي دايرين واحد الضجة اليوم في المغرب. هو هذا، انا براسي كنت شريته بواحد الثمن خيالي من درب السلطان باش نزوق البيرو ديالي والدار، ولكن شو قداش ال bardage. الاثمنه هنا خياليه. اللي بغى يعاود فيهم البيع ولا اللي بغى يستورد ولا اللي بغى يجهز الدار ديالو ولا شي حاجه، احسن بلاصة ديال السيراميك فوشان هي اللي فيها انا. انا غادي نخلي لكم le lien، ولا اللي بغى يتواصل غادي نعطيكم النمرة ديال السيد البيرو اللي كيتكلف. انا اليوم ما كنبيع ما كنشري، انا غير تنشارك معكم شنو هما هاد les produits هادو. شو هاد الديكور هذا، شو هاد الديكور هذا، تلصقوا في الحيط، ما كاين لا صباغه لا يديك لا يخليك. Voilà، هانتوما الاخوان، هنا كتبان لك الفرقة ديال الشناوه تيخدموا. غنشوف ها هما les bardages، ها هما les bardages على الاشكال والانواع. انا غادي نقلب لهم هادشي كامل ديالهم، ولكن الاخوان فاش سمعت الاثمنه راني والله العظيم الا تصدمت. شو كيدير هذا؟ هذا ممتاز. ها هما les bardages، ها هما les bardages ديال الحيط على الاشكال والانواع. هذا ال bardage بالضبط هو اللي داير ضجه دابا اليوم في المغرب وفي جميع انحاء العالم، لانه كلشي كيبغي يزوق الدار ديالو بال bardage. Voilà، ها هو ال bardage، ها l'habillage ديال الحيط عن طريق بحال الخشب. والله الا تقولوا خشب، هو ما خشب ما حتى شي حاجه، هو غير بحال واحد la résine، c'est du PVC زوين ما شاء الله. شوف، voilà، جميع الاشكال والانواع. هذا الرقيق ديالو، هذا كتحطو بحال هكا وتيعطي واحد الديكور زوين. Bon الاخوان، هنايا باش ما بغيتش نتعطل لكم في هذا المنتوج هذا ديال ال bardage، ما شاء الله، شو هادشي زوين. شو هذا كي داير، شو هذا كي داير. Voilà اخوان، للتذكير، China بلد مصنع، يصوب لك اي حاجه، اي حاجة بغيتيها، يديروا لك ال design اللي بغيتي ويصايبوا لك ال brand ديالك، d'accord. هاد الناس هادو عندهم كيف عندهم الجوده، كيف عندهم تخربيق. الا بغيتي تخربيق وبغيتي ثمن ما زوينش، يعطيوه لك، ما عندهم حتى شي اشكال. ولكن هاد الناس هادو تيخدموا بواحد الجدية ويعطيوك la quantité اللي بغيتي. وتنعاود نقول لكم تيتلفوني بهاد الهضرة ديالهم. Alors كنقول لكم بانه هاد البلاد هادي، الانسان اللي تيقرر انه يستورد منها راه ماشي خاطئ، لانه عندهم الجودة وعندهم عندهم le délai de réalisation. ولكن من لازم انه دوز عن طريق شي واحد هنا في China باش ماشي توسط لك، هي باش ما يصيدوكش، باش ما يعطيوكش شي سلعه اللي هي خيبه، فهمتي؟ لانه في ال conteneur لا بدا غادي يزرعوا لك شي حاجة ما كايناش، فهمتيني؟ شوف فين ما مشيتي في انحاء العالم كاين واحد شوية ديال سوء النيه، ولا بد هذه ما يخصكش فيها، كاين شوية ديال سوء النيه، d'accord. Bon، انا جيت اليوم لهذا المصنع، ماشي مصنع، جيت بحال واحد mall كبير ديال السيراميك وديال الزليج، بالنسبة للناس اللي كيخدموا في هادشي ديال الديكور واللي كيخدموا في اللي كيبغيو يبنيو. راه استورد صاحبي، استورد من هنايا، نحسب لك بال shipping، بالديوانه ديالك، كلشي غادي يجيك رخيص، كلشي غادي يجيك رخيص. Alors دابا غادي نمشي، تلاقيت مع واحد السيد هنايا اللي هو كان هو اللي كيترجم ليا، هو مغربي سميتو وليد، واحد الانسان ما شاء الله، الله يعمرها دار. غادي نتلاقى معاه دابا، راني داير معاه هنايا، وهو اللي كيترجم وهو اللي عارف، عايش هنايا لمدة 6 سنين، وتبارك الله عنده واحد المكتب ديال trading هنايا في غوانزو في الصين، وفي الصين كامله، ماشي غير في غوانزو، d'accord. وعنده ال clients ديالو في جميع انحاء العالم، بحيث تيصدر حتى الكويت وتيصدر الاردن وتيصدر السعودية والامارات وقطر، وكيصدر في جميع انحاء العالم، d'accord. علاش كنركز بزاف على هاد الدول العربيه؟ لانه هما اللي كاين شي شوية فيهم ديال الفلوس، d'accord. والدراري ديال ال e-commerce راهم عارفين انه التجارة اليوم كاينه في اسبانيا وكاينه في اوروبا وكاينه في شي دول اخرى، ولكن الدول الخليج كاينه شوية ديال الماده. نكونوا واقعيين انه كاين شوية ديال الماده. Bon، ما بغيتش نكثر عليكم بزاف في الهضره. انا غادي نتلاقى مع وليد دابا tout de suite، وغادي نحاولوا نديروا واحد الجوله، d'accord، ونتعرفوا على كيفاش طريقه الخدمة ديال هاد الناس هادو. خليكم معايا اخوان. شوفوا معايا هادي دابا، انا ملي كتشوف بحال هاد الكوزينة هادي ديال الخيال ديال داك الافلام الامريكانيه، وهذا الكرسي داير بحال هكا، والله ما غالي. منين عرفت الثمن ديالو، والله ما غالي. شوف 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 كي داير، شو la qualité ديال هادشي كي داير. هذا عاوتاني واحد المحل تيدير واحد الديكور، نوع من الديكور ديال الالومنيوم وديال الشراجب وديال بزاف ديال الحوايج. ما غاليش، ما غاليش. حنا الله يهدينا، منين كنستوردوا من China كنطلعوا الثمن بزاف، كنبغيو نربحوا، alors que هادشي يقدر يكون في المتناول ديال المغاربة ديالنا، d'accord، والانسان يربح شوية ويعاود يستورد، d'accord. حنا كندخلوا conteneur، كنبغيو نربحوا فيه، نربحوه كامل 100% ولا 200%، alors que ما كاينلاش، ما كاينلاش. خصنا نعطيو للشعب المغربي ديالنا، خوتنا المغاربه، انه حتى هما يقدر يصوب دارو باحسن الجودة ديال les matériaux. لاحظوا معايا الاخوان هنايا، واش هادو سراجم ولا هذا داك بحال les pergolas، بحال les pergolas. La qualité، la qualité، la qualité، la qualité، كاينه la qualité. شو على كوزينه هادي، الكوزينة كنشوفها في افلام هادي، la كوزينه كنشوفها في افلام هادشي. شوف كي داير، très joli، très très joli، rustique، زوينة بزاف، زوين زوين ما شاء الله. Bon اخوان، انا خرجت من هاد ال magasin هذا اللي كدير هادشي ديال السيراميك والباركي وال bardage واي نوع من الخشب وداك الرخام وداك التخربيق كله، لانه ملي شفت الاثمنه دخت. شفت الاثمنه و convertيتهم لل devise المغربيه، لقيت انه رخيص بزاف حتى في الديوانه ديالو. حتى c'est vrai يكون المغرب كي الديوانه كتخليك انك تردد شي شوية في الاثمنه ديال البيع ديالك، ولكن هذا لا يعني انني نزيد واحد 200% ولا 300%. كاين كلشي، خير الله موجود. صاحبي، هاد الصين هادي راه فيها كلشي. Bon، دابا غادي تدخلوا معايا لواحد ال magasin ديال حاجة les toilettes sanitaires. شنقول لكم، واحد الاثمنه. انا شوف، مشيت لدرب السلطان باش ناخذ تواليت عادية للبيرو، المكتب ديالي، تواليت عادية ما يفوق على 1300 درهم ولا 1400 درهم، هذيك العاديه، ولا 900 درهم. فاش جيت نشوف الثمن ديالها وحسبت ليها بشحال داخله، غادي تخلعوا. خليكم معايا. Bon الاخوان، هذا انا في واحد المتجر دابا. شوف شو la qualité ديال ال showroom بعدا كي داير ديالهم، c'est magnifique. هادو حتى هما منتوجات اللي الانسان يقدر يبيع. شتي، انا تنقول لك انت كمغربي اليوم كيف تقدر تستورد، كيف تقدر تواصل معايا ولا تواصل مع البيرو اللي غادي نشوفوه وتقول له بغيت هذا الموديل هذا. هادو هما les références ديال هذا الموديل. والله العظيم الى اثمنه، الى انا حشمت كاع نقولهم. Voilà، هاد les douchettes هادو كاينين في درب السلطان. شوف، اي واحد اليوم ماشي ولا بد انك خصك تشري، ولكن تقدر دير trade. شنو معنيت trade؟ هو تنوض تهز راسك وتمشي تشوف الناس ديال هاد الشيء اللي كيديروا، هاد la droguerie واللي كيديروا هاد الشيء هذا. تقدر دير شي بحال دابا هنايا 2000 2080 RMB. راه ماشي هذه، حاطينها باش كيخلعوا عباد الله. هذيك راه كتضرب اكثر من النص. دابا نفسر لكم العملة شنو هي. Voilà، شو هاد الشيء هذا. Most tile on the second floor. Oh yeah, okay. جميل جدا الاخوان، la qualité. وهادشي راه ما غاليش، والله ما غالي. اي واحد اليوم في المتناول ديالو يقدر يديرو باي حاجه. Okay، شو هاد الطبيله هادي الشينويه هي لقيتها كتصور فيا، ما عرفتش علاش. شافت الهوته، شمات الهوته. اخوان، هادو les vasques، هادو على الاشكال والانواع ديال les vasques ديال الروبينيات اللي كتشوفوا. هادو يقدروا يكونوا في الديور، d'accord، وهادو في لوطيلات وفي les restaurants. شتي بحال دابا انت كتفرج دابا في هاد la vidéo، كتستمتع معايا، كتحس بنفس الاحساس اللي كنحس به انا. سير اخويا عند اي قهوة لقيتيها كتبنى وقول لها شوف واش تبغي هاد les vasques. ونزيدك حاجة اخرى، لا داعي انك تبرزط راسك وتقول انني خاصني نمشي نجيب conteneur كيدير 100 مليون. لا سيدي، ما كيدير لا 100 مليون لا 400 مليون، حتى 2 مليون نصيفطها لك، حتى 2 مليون حتى هي تقدر تصيفط، d'accord. Voilà، نزيدكم عاوتاني هنايا، طلعت للفوق ولقيت هاد les meubles هادو. انا ما بغيتش نتعطل في هادشي ديال ال sanitaire، ولكن راه فيه la marge. انا كندوي بالكاسكيطه ديال واحد الانسان اللي كيبيع ويشري مثلا، d'accord. انت سير جيب ال commande وهز ودير ونشارجي هنايا. السيد اللي في تشاينا يشارجي لك ويخلي لك la marge. كون على يقين غادي يخلي لك la marge. شوف شو كيدير les matériaux كيفاش دايرين، شو هاد les meubles هادو كيفاش دايرين، ما شاء الله. كاينه la qualité، والله الا كاينه la qualité بالله. حنا في المغرب عندنا la qualité، ماشي ما عندناش la qualité، ولكن الا جيتي تشوف هاد ال meuble هذا والله تاخذو ب 7000 درهم ولا 8000 درهم. هنا بالاستيراد ديالو بكل شيء ليه ما غاديش يوصل حتى النص ديال هذاك الثمن. لاحظوا معايا، شوف شوف شوف، انا هاد الفيديو خصيصه درتها لهاد المنتوجات هادو. غادي ندير لكم فيديوهات اخرين، غادي نبدا نلوح فيديوهات اخرين، ولكن غير استمتعوا معايا وشوفوا. اللي مهتم، تنعاود نقولها، هو اللي يشوف هاد la vidéo هادي، d'accord، وغادي يفهمني علاش كنهضر. شوف بلالات، بالمراية ديالها، بالمسائل ديالها، بكل شيء ليها، كل شيء ليها. Okay، voilà، شو هذا شحال زوين، شو هذا شحال زوين عباد الله، شوفوا هذا شحال فن. Bon، كفانا من هاد المنتوجات هادو، لانه انا طلعوا ليا في الراس، كدوخ كدوخ. غادي نمشيو دابا لواحد المتجر اخر اللي فيه la droguerie، فيه les poignées وفيه la quincaillerie كامله. شوفوا معايا هادي، راه كان الحلم ديالي يكون عندي شي baignoire بحال هذا. شو كي داير، تخشى فيه، كندوشو عا واقفين اخويا. ما شاء الله، ما شاء الله، زوين هادشي، زوين هادشي، هاد les cabines هادو. Donc الاخوان، الله يجازيكم بخير، اللي خاصة شي حاجة يصيفط لي غير message في اليوتيوب، d'accord؟ ولا غادي نخلي لكم النمرة ديالي ديال تشاينا، ما اش غيوقع كاع. Voilà، شوف، voilà هادشي اللي كاين. هادو ديال les restaurants تا هما، ال design ديال كل حاجة زوينه. OK، bon، كفانا من هذا المنتوج هذا ونمشيو بلاصة اخرى. السلام عليكم. Bon الاخوان، هذه نوعية السيراميك اللي كتشوف على جميع الاشكال والانواع. غادي شي شوية الفيديو نبعدها باش تبان لكم. شوف شو la céramique ورخيص. Voilà la qualité. هذا عاوتاني متجر ديال la céramique. ما نقدرش نوريكم كلشي، impossible نوريكم كلشي، ولكن كنعطيكم غير اللي مهم، كنعطيكم اللي مهم. Voilà، هادو كاع les motifs ديال la céramique. وكيف كنقول لكم، خذ ال commande. انت دابا كتفرج في la vidéo، خذ la commande وجمع conteneur ولا نص conteneur ولا ربع conteneur وصيفط. Voilà اخوان، السلام عليكم وتحياتي لكم. اخوان، باش غادي نختم هاد la vidéo، هاد الجولة هادي، انا منين جيت هنايا ماشي باش كنقول لكم خصكم تشريو هاد السيراميك، لا لا لا. فكر معايا، فكر معايا. ال mindset ديالك يكون entrepreneur، ال mindset ديالك نبغيه يكون تجاري. شنو معنيتها؟ انت اليوم جالس ما عارف ما تبيع، لانه في المغرب في غالب الاحيان تنقلبوا على ما نبيعوا المنتوج عند المغاربة وسط، d'accord؟ خصك تشري، خصك راس المال باش تشري، باش دير. انا ما كنطلبش منك راس المال، ما كنطلبش منك راس المال. فكر معايا، دير بحال كيف درت انا. جيت لتشاينا، جيت على المنتوج ديالي، هذوك الشاشات التفاعليه، d'accord؟ ولكن فاش جيت شفت ال opportunities بزاف، كاينين les opportunités بزاف هنا في تشاينا. شنو غادي دير نتايا؟ تصنت ليا مزيان. غادي تنوض، غادي تهز راسك، غادي تمشي عند صحاب les grossistes، d'accord؟ راه كيتقداو في الشينوا وعنده، ولكن قول ليه بانه راه كاينين الاثمنه ونقدر نتوسط لك ونقدر نبيع لك انا حتى انا ف la Chine، d'accord؟ دير بحال الا خصك تبين انه عندك حتى نتايا واحد البيرو، واحد المكتب في تشاينا، وراك موالف بكوانزو، وراه كاين واحد سميتو هذا، وانت راه وريتك la vidéo، وريتك اي حاجه. سير خذ، قول له شحال بغيتي من هادي، شحال بغيتي من هادي، شحال بغيتي. جمع ال commande، جمع ال commande. انا المطلوب منك هو ما دير حتى شي حاجه، يكون عندك نمره ديال التليفون ديالك مغربية وتليفون. جمع ال commande. هذا ياخذ من عندك 5000 درهم، هذا ياخذ من عندك 6000 درهم، هذا 7000 درهم. كتجمع واحد الحصيصه، والله العظيم الى في conteneur الى تقدر دير ما يفوق على 10000 درهم. 10000 درهم باش غير حنا غنسميوها تسمسير. سميها تسمسير، انا ما عنديش مشكل، سميها تسمسير، ولكن كتعلم انت وكتبقى حي، كتبقى حي وكتبقى actif مع الناس. كتمشي تشوف هذا وتمشي تشوف هذا. هادشي راه غير شويه، هادشي راه غير شوية اللي وريتك دابا ديال هاد ال sanitaire، وما خفي كان اعظم. كنتمنى تكون انك تبعتي معايا شي شوية la vidéo، d'accord؟ واخا ما يهمكش هادشي، واخا ما يهمكش هادشي اللي وريتك دابا، ولكن بغيتك تفهم ال mind، بغيتك تفهم ال concept. ال concept وهو نوض تحرك. وكيف دائما انا تنقولها في les vidéos ديالي، واخا غبرت، واخا الانسان كيغبر، mais كتبقى دائما ديك الطاقة الايجابيه. نوض خدم على راسك ودير la connexion مع التجار. نوض خدم وشوف التجار شنو تيقولوا وشنو هو ال besoin ديالهم وجمع ال commande. اسيدي جمع 10000 درهم ديال ال commande، جمع 10000 درهم ديال ال commande. الناس هنا في البيرو غيوصلوها لك، يوصلوها لك ويعطيوك la commission ديالك. تفاهمنا؟ Donc ما نبقاوش نقولوا ما كاين ما يدار، ما نبقاوش نقولوا انه الامور مبعثره في سميتو. وان شاء الله باذن الله غادي تكون فيديو اخرى، وما غاديش نبخل عليكم فيديوهات فيديوهات فيديوهات، وغادي ندوي لكم على المعيشة هنايا، وغادي ندوي لكم على le coût de vie هنايا، وندوي لكم على القراية هنايا، وغادي ندوي لكم على اي حاجه. واللي بغى يعرف شي حاجة زايدة هنا في China يتواصل معايا، يكتب لي message لا انستغرام ولا على اليوتيوب. اخوان، كنبغيكم بزاف، ما عمركم تنساوها، وانا راه بكم باش كان كتجيني هذه الطاقة هذه وهذه القوة هذه. وان شاء الله غادي يكون غير الخير، راه ما كاين دائما غير الخير. والله يحفظكم، والسلام عليكم.